Coucou, سلام les beautés, سلام les princesses, ان شاء الله كاع راكم بخير، ان شاء الله كاع راكم لاباس. انا راني ça va الحمد لله. J'espère que vous allez passer un bon week-end. ما بقاش رمضان، راه قريب يروح ونتوحشوه، والله راه نتوحشوه والله بكل صراحة. نحب بزاف رمضان. اللي اول مرة دخل شاف قناتي ما ينساش يدير subscribe، الجرس، باش يلحقوا كاع جديد ديالي. اليوم راح نديرو une expérience، انا حندير une expérience معاكم des couleurs crazy، يقولوا لهم crazy color. هادي voilà، هاي ليك crazy color، c'est un shampoing colorant، يعني ما يقعدش في الشعر. C'est un shampoing colorant بالاعشاب من عند Bébé Rose، اسمها crazy color. كيما راكم تشوفوا فيها les fruits، كاين mangue، كاين كيوي، كاين orange، كاين ananas، كاين لؤلؤ، كاين diamant. وهادو كاع c'est des crazy color، c'est des couleurs. هاي كيما راكم تشوفوا، هاي ليك mangue vert، معناتها خضر، ازرق myrtille يقولوا له ازرق رمادي، لؤلؤ. Voilà، كيما راكم تشوفوا هادو ماشي كيما صبيغه، نتفاهموا، هادو ماهمش صبيغه، هادو c'est des shampoings colorants. هكذا البنات، shampoing colorant يعني après des rinçages يتنحى يروح. Voilà، كيما راكم تشوفوا ينباع عند رشيد. تحبي تشري la bouteille، تحبي تشري ب les doses. انا une dose ما كفاتنيش حتى j'ai pris deux doses، وانا j'ai pris diamant اللي هو gris métallique اللي كرامادي، وكاين هذا gris normal رمادي لؤلؤ. Voilà، هادو كيما على بالكم طريقه الاستعمال ديالهم، دوك نقول لكم كيفاش. لازم يكون شعركم كيما انا شعري هكا راه décapé، لازم يكون شعركم décapé، لازم يكون شعركم décapé باش تخرج لكم la couleur. Alors من بعد طريقه الاستعمال، لازم تغسلوا شعركم بالشامبوان ولازم شعركم يكون مشمخ. لازم كي ديروا هذا ال shampoing colorant على شعر نقي، d'accord؟ لازم شعركم يكون نقي. غسلي شعرك يا سيداتي بال shampoing bien، من بعد روحي appliquer le shampoing colorant تاعك على شعر مبلل. لازم تقعدي به 3 سوايع، نعم 3 سوايع. بنات appliquيتها في شعري ودوكا خليها 3 سوايع. في الاول غسلت شعري مليح بالشامبوان، درت له شوية la serviette، من بعد appliquيتها في la racine، ما درت les pointes تاعي شغل صبيغه normal، comme هي كيما صبيغه. من بعد باش نقعد بها 3 سوايع ونشللها غير بالماء، ممنوع ندير لها الشامبوان، نشللها غير بالماء ونقعد بها 3 ايام باش تشد لي la couleur مليح. D'accord les filles؟ اولتها تغسلوا شعركم مليح بالشامبوان، تنشفوه بالسربيته، t'appliquوا le shampoing colorant ديالكم، من بعد تقعدوا بها 3 سوايع، من بعد تشللو غير بالماء. كي تكملوا 3 سوايع ديالكم تشللو غير بالماء، ما ديروش un shampoing ولا، شللو غير بالماء وديروا ال brushing ديالكم، ولازم تقعدوا بها 3 ايام، 3 jours، باش تfixi لكم la. Voilà، عاودت وليت معكم بعد ما شللت شعري غير بالماء. شوفوا la couleur، malheureusement ما خرجتش، malheureusement، parce que علاش؟ شعري كان فيه des reflets orange كيما راكم تشوفوها، وليك orange على النحاسي، tout ça impossible. لازم يكون شعركم blond platine باش يخرج لكم le gris تاع crazy color. Voilà، وراهي نفحت لي في راسي، دوكا ندير ال vert. يا اختي خلاص عييت، سييت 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 سييت، حاجة ما نفحت معايا، حتى حاجة ما صلحت معايا. Alors je crois que je vais faire هاد la couleur البنات، je vais faire du vert. هادي c'est la quatrième expérience اللي لا غالب. نتلاقاو فيديو جديد، صبيغه جديده، و voilà.